الرئيس الفنزويلي نيكولاس مادورو، رئيس فنزويلا. تخيل معايا البلاد ديال فنزويلا أكبر من مساحة فرنسا، الإسبان، بلجيكا، هولندا. تخيل معايا صديقي في ظرف 10 السوايع ترامب ما عطلوش لقى راسو في أمريكا. بغيت نقول التبيبين راه صاحب التبيبين، راه حتى هذا متضامن مع الصحراء الغربية، كيقول لك الصحراء الغربية إلى غير ذلك. بغيت نقول هذا نداء لهذا التبون مع النظام الجزائري، ايوا بين لي هذا القوة الضاربة ديالك، ها هو صاحبك تشد وياك غير هنا قلت له الجزائر معك، ايوا بين لي، يلا بين لي القوة الضاربة ديالك، بين لي الصواريخ، بين لي العسكر ديالك إلا كنت راجل، ها ولا بقات في اللسان. زعما غير البارح قلت لهم نتايا، قلت لهم ملي شدينا الاستقلال ديالنا ما اول مرة كنطيب بالزيت ديالي. ايوا بين لي راك زعما انت القوة الضاربة، ها هو صاحبك مشدود. حنا كنعرفوا الصديق في وقت الشدة ولا غير الهضرة.